يا هلا ومرحبا فيكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم الفني النقدي كشف حساب. أمس أو الأسبوع اللي طاف، أمس صار فيه أشياء وايد، كلام لازم نتكلم فيه، ونتمنى أن قدمنا حلقة موفقة الأسبوع اللي طاف مع المذيع والإعلامي العراقي المتميز علي الخالدي.